قال وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. ثم قالت الآيات اللاحقة واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. الآن نأتي إلى السياق. خلوا ذهنكم يمي. أنا أدعي هنا والمشاهد فليكن على بينة أن هناك قرائن متعددة تثبت لنا، قرائن داخلية وقرائن خارجية، أن نساءه وأزواجه لسن داخلات في قوله أهل البيت. أعيد الجملة، أن هناك، وطبعا من الواضح بأنه الوقت ما راح يسعنا أن نشير إلى القرائن جميعا، ولكن أشير إلى قرينة واحدة وأستمع إلى المداخلات. أن هناك قرائن داخلية في الآية وآيات أخرى ونصوص صحيحة كلها تقول أن أزواج النبي لسن ممن يدخلن في قوله تعالى إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. هذا عنوان أهل البيت، لا يدخل فيه نساء ماذا؟ النبي، أزواج رسول الله صلى الله عليه وآله. أذكر قرينة واحدة وأستمع للمداخلات، وهي أن الآية لو كانت تتكلم، يعني قوله تعالى أهل البيت، كانت تتكلم عن أزواج النبي، نحن نجد أن الآيات السابقة على هذه الآية والآية اللاحقة تجمع بيوت نسائه وقرن في بيوتكن. إذن النساء لهن بيت واحد أو بيوت، لكل واحدة بيت، وكل واحدة بيت. واذكرن ما يتلى في بيوتكن، لا تدخلوا بيوت النبي، هكذا. ولكن عندما جاءت إلى مسألة التطهير قالت أهل البيت. بيت. إذن هناك هذا البيت غير تلك البيوت. وإلا لو كان هذا البيت هو نفس تلك البيوت، إما كان ينبغي أن يكون البيوت جميعا تكون بنحو الجمع، وإما جميعا تكون بنحو المفرد. لا معنى واقعا ليس صحيحا من الناحية العلمية، من الناحية المنهجية، من الناحية اللغوية، من الناحية الأدبية، من الناحية السياقية، إذا كان المراد من هذا البيت هو تلك البيوت، أن عندما يتكلم عن نساء النبي يجعل البيوت أو البيت ماذا؟ بنحو الجمع. أما عندما يتكلم عن ماذا يريد الله يقول أهل البيت. هذا بيت غير تلك البيوت التي سبقت وغير تلك البيوت التي ماذا لحقت. هسه سؤال لماذا أن الآية، يعني هذا أهل البيت هؤلاء جاءوا في هذا السياق؟ الجواب لأن آيات السابقة واللاحقة فيها عتاب، فيها توبيخ، فيها أمر. القرآن أراد أن يقول يا أيها المسلمون في العالم، ترى هذه الأحكام التي ذكرناها وقرن في بيوتكن أو وقلن فيطمع فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض ونحو ذلك، ترى هذا ليس لكل من هو منتسب إلى النبي. هذا الكلام قبله وبعده ماذا؟ لنسائه. أما هناك من هم مختصون بالنبي منتسبون إلى النبي وهم علي وفاطمة والحسن والحسين، ترى مستثنون من هذه الأمور التي ذكرت. أحسنتم. لأنه إذا لم يشر إلى هذا المقطع من الآية المباركة لتصورنا أن هذا الخطاب متوجه إلى جميع من هو منتسب إلى النبي، يعني حتى علي وفاطمة والحسن والحسين. بتعبير علمي في الحوزات العلمية هذا دفع دخل مقدر. يعني الآية لو لم
تقل إنما يريد الله ليذهب عنكم لكان هذا الحكم شاملا لمن؟ لعلي. يعني حتى شاملا لبيت علي وفاطمة والحسن والحسين. ولكن هذا القرآن الكريم أحسنتم مباشرة فصل هذا البيت عن بيوت أزواج النبي ونساء النبي. أزواج النبي لهن حكم وهذا البيت له حكم آخر. أحسنتم كثيرا. يعني